وانهمر الخوف ساعقا يحمل وجعا أسرع من الألم. فأبرقت وجعجعت والرضع في السرائر والناس حول الموائد يأكلون يبتسمون في وجه المذيع شاكرين أمانيه بالعشاء الهنيء. ابتسامة أو نصف ابتسامة كأن الحلم لم يوقظه القدر. صاح ابني كأني في بيروت ذعرا سريعا تحضرني صور الحرب. صرخ ابني وعويل النساء وهول الضجيج وفجع الفاجعة. صاح ابني تحوم زوجتي في أطراف البيت إذ يهوي الخبر الأسود. فوق أنصاف البسمات وفي لمح البصر تفرقعت الأشلاء وتمزقت البيوت والمهج. تطايرت أحاسيس وذكريات وأواخر أماني وكلمات إلى غانا وسريناما والمغرب. مساؤك يا أمستردام يا مدينة الأحلام يا أنثى المدائن يرتعش. مساؤك يرتعد يحترق. مساؤك باك باك باك. دب هلع في جارة السمراء الجميلة. ما الخطب يا سمراء؟ نحن طريقا للمهالك والقدر والصدفة. نحن بلمامير نحن بلمامير هولنديين وأجانب. Het gedicht werd het ongeluk van afgelopen zondag uitgebreid beschreven. Het leek wel Beirut, schreef de dichter in zijn gedicht. Een bal van vuur en vernietiging die naar beneden kwam.